لازم لك باش يكفوك la paie تاعك واحد 10 ملايين، هذا باش يكفوك والو. واش رايك في اسعار اللحوم البيضاء والحمراء؟ كلش غالي، كلش غالي يا بنتي، كلش. انت يا شيخ صرفت لدارك اليوم؟ صرفت؟ ايه صرفت ايه. شحال هذا؟ واحد تسمى نقول لك تسمى اختي ساعة اختي تخرج الصباح، ساعة انا نقضي. وش رايك في الناس اللي تشري الخبز وتبدل؟ شفنا مقبل في حاوية القمامة بزاف الخبز مرمي. صح كاين صح. قال لك حرام تبديل، تبديل ربي يقول لك حرام، ربي يقول لك شيء على حسب قيسك، ماشي تشري 10 و12 و15 وبعد كما قلت انت ما ياكلش.